السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم شباب؟ راح نتعلم اني وياكم شلون ننزل الفيديوهات من التيك توك بدون برامج وبدون علامة مائية. طبعا المزعج هي بيها العلامة المائية، فهذا الطريقة هذه بدون علامة مائية راح تنزلون الفيديوهات بدون برامج برابط واحد مباشر. حتى اكو بعض الفيديوهات ما تنزل، ما تقبل تنزل، يعني ما مسموح بها حفظ الفيديو، فهذا هنا بهاي الطريقة تقدرون تحفظون الفيديوهات. طبقوا وياي على الشرح وان شاء الله كل شيء راح يصير بسيط وسهل. ندخل على برنامج التيك توك. الفيديو اللي نريد نحفظه نضغط على سهم المشاركة كما موضح أمامكم، ثم نضغط نسخ الرابط، ثم نذهب مباشرة إلى جوجل، حيث نكتب ببحث جوجل تنزيل فيديوهات من التيك توك. طبعا قاعد أقدمها لكم بكل بساطة، يعني ما مخلي بها أي تعقيدات. نضغط على بحث، طلعت لنا هاي العلامات. هن طبعا كلهن ذني ينزلن بدون علامة مائية، هذه الأولى وهاي الثانية، بس أنا بالمعتاد أنزل من هذه أم السهم الأخضر الثانية، تنزيل فيديوهات تيك توك مجانا بدون علامة مائية. فأني يعني كالعادة أنزل من هذه. تضغط عليها يطلع لك هنا، تنسخ الرابط هنا، تنطي لصق، وتنطي تحميل. هاي الفوق تنزيل الفيديوهات بعلامة مائية، إذا ضغطت عليها الصح راح تطلع العلامة مال التيك توك، العلامة المائية مال التيك توك، فأنت دائما خليها بدون صح، دائما لا تنطيها صح. بعد ما ضغطنا على تحميل، حاليا بدأ تنزيل الفيديو. هذا الفيديو صار جاهز وبدون علامة مائية. شكرا لكم. في الختام لا تنسون بالاشتراك للقناة ولايك للفيديو في سبيل نطور هذه القناة ونستمر في خدمتكم، وأكون ممنون منكم. تحياتي.